هي حكينا عطيتكم لي سوليسيون الغوريثميك نتاع بروبليم كامل، وريت لكم كيفاش تخدموا. توا باش نعملوا تراديكسيون اون باسكال للخدمه نتاعنا الكل. باهي، اول حاجه كيما بدينا البارتي الاولى هي السيزي نتاع الان. نمشوا للتربو باسكال لهنا، نخدم بفيرسيون اخرى مش اللي تخدموا بها نتوما في الليسي. علاش الفيرسيون هذيك ما تخدمليش على الويندوز 7 نتاعي. اول حاجه تبدا في البروجرام تاعك تكتب use swncrt، تعمل بوان فيرجيل. قبل اليوز swncrt تكتب اسم البروجرام، يعني بروجرام اسم البروجرام. لهنا اذا فرض هو عليك اسم البروجرام لازمك تسميه اللي يحب عليه. اذا ما عطاكش اسمه تسمي اللي تحب انت. نشوفوا لقطه. On se propose d'écrire un programme Pascal permettant de générer automatiquement les identificateurs. Par exemple, نسموه identificateur، مش مشكل. بوان فيرجيل. باهي، بعد اليوز swncrt تعمل هنا البيجن نتاعك وبعدين الاند بوان. هذا الخدمة نتاعنا وين باش تجي. باهي، نرجع لهنا باش نعملو سيزي. اول حاجه نتاع الان كما قلت لكم هي بروسيدير سيزي. لي بروسيدير يجو ما يجوش في وسط البيجن والاند، يجو لبرا فوق البيجن لهنا. اسم بروسيدير سيزي ان. كما قلت لكم تعملوا الموكلي فار باش تسجلوا الفاريابل ان هذاك، لازمكم تسجلوه بالموكلي فار. الموكلي فار تعمل انريجسترمون للكونتيني. باهي، فار ان دو بوان انتيجر انتي هو انتيجر. لهنا تعمل بوان فيرجيل وتعمل البيجن والاند نتاع البروسيدير. شاك بروسيدير والا فونكسيون عندها بيجن واند. باهي، لهنا كيما قلت لكم عندنا كونديسيون على الان اللي هي محصوره ما بين الان والناف. دونك باش تستعمل البوكل ريبيتي اللي هي تولي ريبيت كما تشوفوا لهنا، وتعمل انتر. هذه البوكل نتاعنا. انت شنو؟ انت الان محصوره في الانترفال ان نوف. دونك تعمل في بلاصه دون في الالغوريثميك دون تولي اون باسكال ايم. تحط الانترفال نتاعك 1.2.9 والا تنجم تعمل وبطبيعه ان بوان فيرجيل في اخر الانتر. والا تنجم تعمل ان سيبيريور ويغال 1 اند ان انفيريور ويغال 9. باهي، لهنا تعمل رايترين جيست افيشاج هذا باش تبين شنو باش تعمل. رايترين donner la taille du tableau اللي هو الان يمثل التاي تاع التابلو تي. donner la taille du tableau تي. تعمل دو بوان هكا واللي كتير تقراها بالريدالي تعرفوها الناس الكل. انتر بارونتيز وتعمل بوان فيرجيل هكا. توا هكا باش يقرا لك الان نتاعك اللي هو التايم نتاع التابلو. هذه البروسيدير نتاعنا كملت كما تشوفوا لهنا. ولهنا في البيجن والاند لهنا هو يتسمى البروجرام برانسيبال. باش نعملوا لابيل نتاع البروسيدير سيزي بالاسم نتاعها سيزي ان، وتحط البارامتر الفاريابل نتاعك بوان فيرجيل. بالطبيعه مادامك استعملت الان لهنا لازمك تديكلاري في اللي فاريابل جلوبال. تجي تعمل فار ان دو بوان تيب نتاعها انتيجر بوان فيرجيل، وهكا نكونوا عملنا ديكلاراسيون تاع الان. باهي، توا نعملوا الكومبيلاسيون تاع البروجرام. ديما ننصحكم اش تعملوا، تخدموا بروسيدير والا فونكسيون تجربوها تمشي ولا وتتعدوا اللي بعد باش تمشي لكم الخدمه كامله صحيحه. ما تبقوش تعبوها باللي بروسيدير وسيزي وبعدين تقولوا وين المشكله. هكاك تصعب حتى في الكوريكسيون نتاعك باش تطلع لي زيرور نتاع السانتاكس ولي زيرور نتاع الاكزيكسيون.
ما تنجمش روحك واحدة واحدة. باهي نعملو الكومبيلاسيون لهنا باش نسجل الخدمة نتاعي. باهي لهنا يعطيك ايرور، سامحوني لهنا في البروسيدير ما تمش بالاند بوان، تم بالاند بوان فيرجيل، هذاك علاش. باهي توا ما ثم حتى مشكل، البروسيدير سيزي امورها مريكة. تحب نجربوها؟ نجرب. تعمل اكزيكيتي، يقول لك كيما تشوفوا لهنا الميساج هذا يظهر كيما هو، دوني لا تاي دو تابلو تي، يظهر كيما هو لهنا في الاكزيكسيون، وتلقى كيرسور. الكيرسور هذاك اللي يضوي تاع شنو يظهر معناها يتنحى، هو نتاع الريدالين. الريدالين معناها الكيرسور يستنى فيك باش تدخل له ان نومبر. بار اكزومبل ندخل له 40 ونعمل اونتري، يزيد يعاود يقول لك دوني لا تاي دو تابلو. علاش لهنا؟ لانه طالب منك الان ما تكون كان من 1 و 9، وقت اللي انت تعطيه ان نومبر انتر 1 و 9 يقبلوا ويتم ويتعدى البروسيدير اللي بعد. لهنا بار اكزومبل باش نعطيه 5 لهنا نكونوا كملنا البروسيدير سيزي، امورها مريكل. تو دام عملنا البروسيدير سيزي، نجمو نعملو البروسيدير رومبليساج نتاع التابلو اللي هي خدمناها لهنا. باش نشوفو هذه البروسيدير رومبليساج اما الالغوريتميك. باهي باش نحولوها جيست اون باسكال. باهي اول حاجه بروسيدير رومبليساج ان دو بوان اونتي فار تي تاب. باهي جو بعد تكتب بروسيدير رومبليساج انتر بارونتيز الان دو بوان تيب نتاعها انتيجر فيرجيل تي var تي دو بوان تاب. مادام البروسيدير تاع بوان فيرجيل بالطبيعة بيكن ان بوان فيرجيل. باهي هذي لونتيت نتاعها. نرجعو فيها ان انتيجر في تي تاب. باهي توا عندنا التاب تيب مازلنا ما عملناش ديكلاراسيون اللي هو هذا تي سي ان نوفو تيب، لازمنا نعملو له قبل الفار. لهنا نعملو تي دو بوان تاب سي ان فاريابل جلوبال. بالطبيعة نزيدو اي تابلو لازم نعملوه بالتايب قبل لا نحطوه في الفار. تعمل تايب الموكلي هذه باش تصنع انت تيب من عندك. تايب إيجال ري كيما تشوفوا، تعطيه لهنا لي زانديس نتاع التابلو نتاعك منين لمنين. كيما شفنا في الاكزرسيس التايم نتاع التابلو ما ينجمش يفوت 9 إليمون، دونك تايم من 1 جيسكا 9، من 1 دو بوان 9، وتعمل اوف التيب نتاع لي زيليمون نتاع التابلو. التيب نتاعهم باش يكونوا شنو؟ شين دو كاركتير، دونك سترينغ. وبالطبيعة لهنا قال لك ما ينجمش يفوت التايم تاع الشين 20 لتر، دونك تنجم تزيد سترينغ دو 20 بوان فيرجيل. هكا نكونوا عملنا النوفو تيب نتاعنا تاب. وعند هنا نعملو له تي دو بوان تاب، عملنا له ديكلاراسيون. والا طريقة أخرى تنجم اوتوماتيكمون تعمل طريقة أخرى تعمل تاب ديكلاريه لهنا، تكتب في بلاصة تي دو بوان تاب تحط تاب دو بوان هاك. لحظة نوريكم. تنجم تبدل هذه والفوقانية التايب تنحاها وتحط في بلاصة هذه تحط تاب دو بوان اري هذيك وتخدم لا روحك. زوز طرق صحاح. باهي لهنا خدمنا بالطريقة هذه. باهي عملنا الديكلاراسيون تاع التاب نتاعنا. تو نبدو نخدمو لرواحنا. أول حاجة عندنا بوك البور اي دو ان ان فير. باهي البور باش تولينا في الباسكال تولي فور اي دو بوان ايكال 1 تو ان دو
لهنا بالطبيعة شاك البوكل بور لازمك تعمل لها البيجن والاند متاعها. باهي هذه البوكل بور فور اي من 1 جيسكا ان فير. باهي توا نحنا عندنا البوكل بور فيها ثم كونتور جديد استعملناه لازمنا نديكلاروه كوم فاريابل لوكال في البروسيدير رومبليساج. واضح هكا معناها تجي لهنا تعمل فار هذه تتسمى لي فاريابل لوكال. لي فاريابل لوكال هما الخاصين بالبروسيدير والا الفونكسيون ديكلارهم انت تستعملهم في لي فونكسيون لي بروسيدير برك. تعمل فار اي دو بوان انتيجر. هكا عملنا ديكلاراسيون تاع الاي. باهي في وسط الفور كيما تشوفوا ثم بوكل ريبيتي. هنا باش تعمل ريبيت هكاكا انتر وتعمل الكونديسيون تاعك اللي هو لونغ تي دي اي دون هذيك اللي هي لونغ تولينا لينث اسم التابلو اللي هو تي مينسكيل تي دو اي دون قلتلكم تولي ان الانترفال 1.20 هو قالك او ماكسيموم 20 والا تنجم ما في بلاصه تحط له في الانترفال 20 تحط له لينك تي دو اي انفيريور و ايكال 20. باهي باش نعملها انفيريور و ايكال 20 اصح هكا تكون لنا علاش هو قالك او ماكسيموم وبالطبيعه الاسم ما ينجمش يكون كاركتير واحد هذاك علاش هذه اصح. باهي اما حتى الاخرى صحيحه لانه ما فرضش عليك لو مينيموم تاع لي كاركتير تنجم تحط له ان كاركتير ويقبله. باهي لينك تي دو اي انفيريور ايكال 20 وعندنا كونديسيون اخر اللي هو فيريف ماجيس تي دو اي ايتيغال فري. الاي نبدلها بالاند الاي تبدلها بالاند وبعدين عندك اسم فيريف ماجيس كيما هي فيريف ماجيس انتر بارونتيز البارامتر نتاعها اللي هي تي دو اي ايكال ترو. ما تخليهاش اون الغوريثم فري تولي لك ترو اون باسكال بالطبيعه لي دو كونديسيون اللي هنا تحطهم مع بعضهم في بارونتيز وبوان فيركيل هاك. باهي توا نكتبو الداخليني في البوكل اكرير دوني لو نون ديتيليزاتور الاكرير تولي لك رايت الين دو كود في تولي الكود واحدة دوني لو نون ديتيليزاتور. هذه لازمك باش ما يخرجلكش الرر تعملها دوبل كود. باهي وهكا تكون لنا هكا. باهي لير تي دو اي تعملها ريداري. باهي وهكا امورنا تولي مريكل. باهي لهنا كملنا البروسيدير رومبليساج. هذه هي توا عندنا كيما قلت لكم المره اللي فاتت عندنا استعملنا فونكسيون مش ديفيني لازمنا نعملوا ديفينيسيون تاع الفونكسيون هذه نطلعوا لفوق الرومبليساج لانه الفونكسيون اذا استعملتها لازم يشوف فوق البروسيدير هذيك ولا الفونكسيون لازم يلقاها موجوده باش يعيطل. باهي تعمل فونكسيون فيريف فانكشن تولي اعملوا اسم نفس الاسم الموجود نرد لكم لا تحطوا اسم حتى في حرف يفرق entre parenthèses تحط ch de point string والتيب نتاع الريتور نتاعها بوليان هكا. باهي ونعملوا البيجن نتاع الفونكسيون والاند نتاعها. باهي هذه الفونكسيون نتاعنا. عندنا دي انيسياليزاسيون لهنا اي دو بوان ايكال 1 تحط فيه والفيريف دو بوان ايكال ترو.
ب لهنا مادامنا استعملنا دو فاريابل جدد لازمنا نديكلاروهم كون فاريابل لوكال اي دو بوان انتيجر والفيريف دو بوان تيب نتاعها بولين هكا مريك. ب توا ندخلو البوكل نتاعنا اللي هي عندنا ريبيتي، تعمل ريبيت chaque repeat se termine par enter هكاكا فيها verif égale à faux entre parenthèses verif égale false or i الأو تولي i or i supérieur langue تولي length en Pascal length CH ب هكا هذه كونديسيون تاعنا. ب توا ندخلو للريبيت الداخل، تعمل سي تولي لنا if نون تولي نون نيغاسيون تولي نوت CH de I كيما هي تخليها CH de I دون تولي إي هكا الانترفال متاعنا. بعدين نكمل الانترفال لازم يكون في الكاركتير هكاكا الور تولي ثين. باهي نجم تحط بيجن متاع الايف والاند متاعها، والا زادا كي فيها انستريكسيون واحدة تنجم متحطش. باهي لهنا فيريف رسوا فوق تكتب فيريف دو بوان ايجال فولز بوان فيرجيل فانسي اللي هي الاند. تجي بعدها تعمل الاي رسوا اي بلس 1 هي الانكريمونتاسيون اي دو بوان ايجال اي بلس 1 بوان فيرجيل، وهكا تكون الفونكسيون كملت. تعدوا الانستريكسيون بعد البوكل متاعنا ثم اللي هي تعمل اسم الفونكسيون متاعك. في الفونكسيون لازم تعيط في اخر انستريكسيون اسم الفونكسيون وتحط فيها الريزلت متاعك اللي هي فيريف. هكا تكون كملنا فيريف ماجيس دو بوان الرسوة تولينك اللي هي هذه فيريف ماجيس رسوا فيريف بوان فيرجيل. هكا نكونوا كملنا الفونكسيون. باهي توا نجربوا نشوفوا رواحنا الخدمة متاعنا في الرومبليساج هل تمشي امورها مريقلة والا لا. باهي نعملوا الكومبيلاسيون قبل كل شيء. ثم ايرور لهنا انتل لهنا في الريبيتي نسينا ما عملناش بوان فيرجيل. باهي نعملوا كومبيلاسيون تاو ثم ايرور اخر يقول لك ايرور دو سانتاكس البارونتيز اتوندي مي بي ما بين الفاريابل والفاريابل تستعمل بوان فيرجيل مش فيرجيل. بي هكا نكونوا الامور مريقلة. لهنا عملت لكم فيرجيل ما بين الفاريابل والفاريابل مي لازمكم تثبتوا رواحكم لازمكم تعملوا بوان فيرجيل مش فيرجيل. بي توا عملنا كومبيلاسيون كيما تشوفوا ما ثم حتى مشكل. نعملوا ليكزيكسيون تاع باش نشوفوا الرومبليساج تختم بالباهي بالصحيح ولا. باهي لهنا يقول لك اعطيني تاي نتاع التابلو نتاعك. باش نعطيه نقول له اعطيني باش نختار 4. هذه بالنسبة للسيزي بارك. مي نحنا عملنا لهنا لابيل نتاع السيزي في البروغرام برانسيبال بارك. باهي لازمنا نعملو نزيدو لابيل نتاع البروسيدير رومبليساج باش تخدم لنا الرومبليساج نتاعنا. باهي نهبطو لوطا تحت السيزي ما تجيش تعمل الرومبليساج قبل السيزي. علاش الرومبليساج يحتاج للان باش يعمل الرومبليساج. باهي تعمل رومبليساج هكا وتعمل الفاريابل نتاعك فيرجيل تي تعمل بوان فيرجيل
باهي هكا تكون امورنا مريكله. نعملو الكومبيلاسيون من جديد، ما ثم حتى مشكل، نعملو ليكزيكسيون. باهي توا باش نخدمو باش نقولو راني باش نعبي كات إليمون، يطلب مني يقول لي دوني لو نون ديتيليزاتور ليبر اللي هو بار اكزومبل باش ناخذو من البروبليم باش نشوفو خدمتنا صحيحه ولا. رؤوف دوني لو نون ديتيليزاتور هذا الثاني باش نعطيه شادي هاك ميني سكيل. نعطيه ديما ميني سكيل تيبقى ما يحبسش اصل. علاش لهنا؟ كيما قلت لكم لهنا ما يحبسش. علاش؟ لانه طالبين عاملين له فونكسيون باش تقبل كان لي شين اللي هما كلهم ماجي سكيل. نزيد نعاودوا ليكزيكسيون مره اخرى باش تثبتوا اكثر، باش نطلب منه 3 زيليمون بركه المره هذه. الاول اسمه شادي وماجي سكيل باش يقبلوا، الثاني زينوبي باش يقبلوا، توا الثالث باش نعطيهولو فيه الميني سكيل. هاك يطلب مني مرة أخرى نعطيه ميني سكيل، نعطيه مثلا هذا شادي وفي الآخر ميني سكيل، يزيد يطلب مرة أخرى نعطيه ميني سكيل الكل. باهي توا باش ندخللو علي اون ماجي سكيل كمل. هذا ما عادش يطلب منك، دونك الفونكسيون نتاعنا تمشي أمورها مريقلة، الفيريفيكاسيون نتاع الماجي سكيل يمشي مريقل، توا الرومبليساج مريكل 100%. توا اش باش نعملو؟ توا مازالت لنا كانت البارتي الاخرانيه اللي هي الكالكيل نتاع ليدونتيفيكاتور اللي باش نعبوه في التابلو تيد. هذه كيما قلت لكم عملنا البروسيدير رومبليساج. الفونكسيون ماجيس هذه تخدمت، تعدوا نشوفوا اش عندنا اخر. كيما تشوفوا هذه خدمناها. مازالت لنا كان هذه البروسيدير ايدونتيفيكاتور اللي هي البارامتر نتاعها باش تستعمل التابلو تي ولا التايم تاع التابلو بالطبيعه، وباش تعبي تابلو تيد التيب نتاعو تابلو. باهي لهنا نرجعو للباسكال نتاعنا. ديما نديكلارو عندنا تابلو تيد اسمه تيد، نجم ديكلاريه مع هذا علاش من نفس التيب، والا تنحيه من غادي وتعمل تيد وحدك دو بوان تيب تاع بزوز صحاب. باهي اول حاجه ديكلاري تيد. باهي تو باش نعملو اسم البروسيدير نتاعنا بروسيدير ايدونتيفيكاتور. كملنا هذوكم. تو الرومبليساج كمل، تجي تحت الرومبليساج وقبل البروغرام برانسيبال وتعمل بروسيدير identificateur. بروسيدير ايدونتيفيكاتور انتر بارونتيز وتحط لي لونتيت نتاع البروسيدير هذه اللي هي تي دو بوان تاب، تعمل بوان فيرجيل الان دو بوان انتيجر بوان فيرجيل والفار بالطبيعه باش تعمل انريجستر. بالطبيعة باش تعمل انريجسترمون للكونتيني نتاع التابلو تيد. علاش مازال ما تعباش؟ اول مرة لازمك تعمل فار قدامها باش تسجل لي دوني. التيب نتاعها زادا تاب هكا، و 60 بروسيدير تعمل بوان فيرجيل. بيه ديما شاك بروسيدير والا فونكسيون تعمل الاند البيجين والاند نتاعها. باهي توا ايش عندنا؟ اول انستركسيون عمل لك استعمل لك سي هاش رسوا الفيد شين فيد، دونك تعمل كيفو سي هاش دو بوان رسوا تتبدل ودو كود تولي سامبل كود. الانستركسيون الثانية اللي هي ريس استعمل فاريابل ريس نفس الشيء باش يحط فيه الريزلتا ريس دو بوان ايكال شين فيد، والسي هاش دو زادا سي هاش دو دو بوان ايكال شين بوان فيرجيل. توا الانستركسيون المفروض الكاتريام اللي هي البوكل بور. قبل ما نبدو بالبوكل بور نديكلارو لي فاريابل لوكال نتاعنا. لهنا الفاريابل ان اون ماجيسكيل مش اون مينيسكيل،
ب لهنا ديكلاري لي فاريابل لوكال نتاعك اللي هي سي هاش فيرجيل ريس فيرجيل سي هاش دو، تيب نتاعها سترينج، وسترينج ما ينجم يكون كان سترينج ب 20 على شاك اليمون كيما ديكلارينا من الأول التابلو ما يقبل كان سترينج أصغر من 20 معناها من التاي ماكسيموم تاعو لونغور نتاعو ماكسيموم 20 كاركتير ولا 20 لتر. باهي نبدو في البوكل بور نتاعنا توا فور اي دو بوان ايكال 1 2 ان دو. ديما شاك بوكل البوكل بور تعمل لها البيجن نتاعها والاند ما تنسوهاش على شي تعمل مشكل. باهي لهنا توا امورها مريكل بيجن واند. توا باش نعملو لي زانستركسيون لي فوسط البور. سي هاش توا حطينا فيه تي دو اي سي هاش دو بوان ايكال تي دو اي هكا الانستركسيون اللي هي هذه. بعدين ريس ريسوا سي هاش 1 بليس سي هاش 2 ريس ريسوا دو بوان سي هاش de 1 entre crochet plus CH de 2 entre crochet. هذه c'est une concaténation تعمل ديما chaque instruction se termine par point virgule. ومن بعد الكونت CH c'est une procédure خاصة باللي chaîne de caractère تحول لك in اونتي تحوله لك للشين دو كاركتير اللي هو الاي باش تحوله هنا شين دو كاركتير. ب كون سي هاش اللي هي تولينا في الباسكال اس تي ار تعطيها الاي فيرجيل سي هاش دو بوان فيرجيل. ب ومن بعد ريس دو بوان ايكال ريس بليس سي هاش دو concaténation تاع دو شين. ب توا الهاش الاخرانيه توا هاش رسوا اورد سي هاش 1 هذه باش نعملو الكالكيل باش نطلعو تاع الكالكيل نتاع الكودا سكيم تاع الكاركتير الاول ونجمعو معاه النومبر دو فويل الموجودين في الشين هذه. تعمل هاش دو بوان ايكال اورد سي هاش 1 معناها الكود سكيم تاع الكاركتير نيميرو 1 تاع الشين وتزيدو بليس فويل سي اون فونكسيون باش نعملو لها ديفينيسيون فويل دو سي هاش. ب بالطبيعة بوان فيرجيل. توا نعملو تيست if هاش انفيريور او ايكال 90 if هاش انفيريور او ايكال 90 تعمل ذين اللي هي الور ريس دو بوان ايكال ريس بليس سي هاش ار دو هاش اللي هي سي هاش ار تحول لك ان نيميرو تحول لك تعطيك الكاركتير اللي قبل الكود اسكي هذاك. بعدين في الحالة هذه قلت لكم راهو في اي انستركسيون تعمل سترمين بار ان بوان فيرجيل اذا بعدها إلز تنحي البوان فيرجيل اللي قبلها. هذا بشرط معناها الانستركسيون اللي قبل الإلز ديما ما تتمش بالبوان فيرجيل. ب لهنا إلز ريس دو بوان ايكال ريس بليس الكاركتير هذه كونكاتيناسيون. هكا نكونو كملنا الايف نتاعنا. وراو لهنا ما عملتش بيجين للايف نجم تحط بيجين لهنا تجيك خدمتك صحيح هكا تكون امورك مريكل. ب وبالطبيعة بعد الفانسي تعمل تيد دو اي ريسواريس تيد دو اي دو بوان ايكالا الرسم تاعك والفان بور لهنا توا هذه الفان بور. بعدين تعيط نكونو كملنا البروسيدير
متاع. باهي هذه البروسيدير اللي اسمها ايدونتيفيكاتور. شنو مازال لازلنا كيما ديكلارينا سي هاش والريس وسي هاش 2 باش نديكلارو لي فاريابل اللي زدناهم اللي هي الاي واحده منهم. الاي تيب نتاعها انتيجر، زاد التيب نتاع الهاش زاد انتيجر اللي هو اون ماجسكيل فيرجيل هاش. شنو عندنا فاريابلات اخرين استعملناهم كان هذا. باهي توا عندنا فونكسيون سميناها فوايير لازم نخدموها قبل البروسيدير هذه باش تطلع لنا اللي هي فانكشن باش تطلع نومبر دو فوايير نتاع شين دو كاركتير. باهي باهي هذه الفونكسيون فوايل نتاعنا خدمناها بالالغوريثميك. تو جيست باش نحولوها بالبروسيدير يعني باش نعملولها تراديكسيون باسكال. باهي اون بارامتر لونتيت نتاعها فيها سي هاش برك، هي سي هاش تيب نتاعها سترينغز تنشن دو كاركتير وتروتورني لنا ان تيب انتي اللي هو انتيجر نمبر دو فوايل في الشين هذيك اند بوان فيرجيل. باهي كيما تشوفوا هنا اول حاجه عندنا ديكلاراسيون نمبر فوايل من الاول نعتبروه زيرو ام بي في دو بوان ايكال زيرو بوان فيرجيل. بعدين عندنا البوكل بور من 1 للونغور سي هاش. دو بالطبيعة تعمل البيجن والاند نتاع البوكل نتاعنا اللي هي البوكل بور. باهي توا ندخلو للبوكل بور. عندنا تيست سي هاش دو اي موجود في الانترفال هذاك، الور النومبر دو فوايل يزيد تولي ايث سي هاش دو اي دون تولينا ان الانترفال اللي هو ا فيرجيل U فيرجيل O فيرجيل E فيرجيل Y فيرجيل الإي، وهكا يكونوا الانترفال كمل. ذين تعمل ذين هكا وتعمل كذلك عندك في الإيث في السي انستركسيون واحدة تنجم ما تعملش البيجن والاند الصحيحة، ولا ثاني كي تحب تعمل ديما البيجن والاند مش مشكل. تعمل ان بي في دو بوان ايكال ان بي في بليس ان بوان فيرجيل، وهكا الفان سي تكون كملت الفان بور. توا نعملو لابيل نتاع علاش نحنا استعملنا فونكسيون. دونك اسم الفونكسيون ريسوا لو ريزلتا لهنا، اسم الفونكسيون فوايير دو بوان ايكال الريزلتا موجودة في الفاريابل ام بي في سي ترمين بار بوان فيرجيل. وهكا البارتي الايدونتيفيكاتور طلعناها. توا نشوفو الكومبيلاسيون تمشي لنا مريقلة ولا ثم ايرور لهنا ايدونتيفيكاتور قالك نون تروفي. علاش لهنا ما عملنالوش استعملناه في الفونكسيون فوايير مي ما عملنالوش ديكلاراسيون. دونك ستين فاريابل لوكال لازم نديكلاروه ام بي في دو بوان اللي تيب نتاعو انتيجر ساهل برشا انتيجر بوان فيرجيل. نزيدو نشوفو الكومبيلاسيون. عندنا نفس الشيء للكونتور اي ما عملنالوش ديكلاراسيون، نزيد بحذاه اي هكاك كومبيلاسيون. عندنا لهنا ايدونتيفيكاتور عندك ايرور دو سانتاكس بوان فيرجيل قبل الإلز. ب عندنا الهاش
باهي كيما قلت لكم قبل الالز ما تعملش حتى بوان فيرجيل. شنو المشكل هنا؟ نزيدو نثبتو من هنا. المشكلة راهي هنا عندك إيث تعمل الحالة هذه إلز متاع الإيث إلز هذه، وبعدين تكمل بوان فيرجيل. نزيد نعمل كومبيلاسيون هكا تكون أمورنا مريقلة. كنت عامل البيجن والأند في البلاصة الغلطة، إذا عملت البيجن والأند لازمك تحطها هكا بيجن لهنا، والفا متاع الانستريكسيون لهنا تعمل أند بوان فيرجيل، وبالطبيعة الانستريكسيون هذه ترجع لها البوان فيرجيل. مي قبل الإلز قلت لكم شاك انستريكسيون نحي لها البوان فيرجيل، دونك تولي لك هكا ثاني صحيح يطلع لك يقول لك أمورك مريقلة. باهي هكا نكونوا عملنا. تو باش نشوفوا الخدمة متاعنا صحيحة ولا نسكروا هذه. توا جيست لازمنا نعملوا لافيشاج متاع التابلو تيد باش نشوفوا الكونتيني متاعو اذا جتنا كيما ليكزارسيس راهي خدمتنا صحيح. باهي باش نزيدو بروسيدير افيشاج لازمك تعمل بعد الرومبليساج. باش في البروغرام برينسيبال هنا نجمو نزيدو نحطو ليدونتيفيكاتور اسم باش نعملو لابيل متاع بروسيدير ايدونتيفيكاتور لهنا باش تكون خدمتنا منظمة. لي بارامتر هما تي ان تيد لازم بالترتيب تي فيرجيل فيرجيل تيد بوان فيرجيل. توا شنو مازالنا نزيدو بروسيدير افيش اللي هي باش نافيشو تابلو تيد باش نشوفو شنو فيه. بالطبيعة تيد التاي متاعو كيما تابلو لول. باهي لهنا باش نعملو لافيشاج متاع تابلو. نجو لهنا بعد ليدونتيفيكاتور وقبل البروغرام برينسيبال بروسيدير افيش تعطيه التيد اللي هو التيب متاعو تاب بوان فيرجيل والان دو بوان انتيجر بوان فيرجيل بيجن اند بوان فيرجيل. علاش؟ حسب رايكم استعملنا بروسيدير لهنا مستعملناش فونكسيون. كيما قلت لكم قبل في البروسيدير افيش ما ترجع حتى ريزلتا، والبروسيدير تنجم ترجع لك زيرو ريزلتا والا كيما ترجع بليزيور ريزلتا. هذه ما ترجع حتى شيء، دونك لازمنا نعملوها بروسيدير ما نجموش نعملوها فونكسيون. باهي توا باش تعمل لافيشاج نتاع التابلو سهله برشا. تعمل بوكل بور فور اي دو بوان ايكال 1 2 ان دو، تعمل البيجن متاع البوكل بور متاعك والاند متاعك هكا. باهي تو باش تافيشي تابلو تعمل رايت الين والا نعملو رايت بركة باش تجي لي زيليمون تاع التابلو الكل يجونا في نفس اللين. تعمل هكا تيد اسم التيد تيد دو اي إيجال وتعمل تيد دو اي هنا هكا. وبالطبيعة ما بين شاك كلمة تعمل اسباس هكا باش ما يكونوش لاصقين في بعض، والا تعمل هذه بوان فيرجيل هكا تكون. بالطبيعة في استعملنا فاريابل اي اللي هو فاريابل لوكال لازم نديكلاروه بوان فيرجيل هكا تكون امورنا مريقلة. باهي توا نعمل كومبيلاسيون ثم حتى مشكل نعمل ليكزيكسيون. باهي توا باش نخدمو على ليكزامبل اللي عطيهولنا هو في البروبليم. هاي واحدة واحدة. قداش عنا نيليمون؟ عنا 6. هذا سيزيام اللي هو التاي طلعته. أول حاجة باش نعطيه رؤوف، ثاني 0
يب. الثالث عزيزة. الرابع فاطمة. الخامس ريان. السادس نادية. وهكا لافيشاج لازمهم اوين. التي دو ان كيما تشوفوا ار ا ان يو، تي دو دو زد او دو زا، تي دو 3 اللي هو كيما تشوفوا هان لانديس تي دو 3 اللي هي ا زد 3 دي، تي دو 4 اف ا 4 هاش، تي دو 5 ار ا 5 يو، و تي دو 6 ان ا 6 كي. وهكا نكونوا كملنا البروبليم كاملة. وكي تخدمها بالطريقة هذه تجيب 20 في الدفوار نتاعك. هذه هي الخدمة سهلة برشا. لهنا عطيتكم السوليسيون هذاك اللي عطيتهولكم تو، عطيتهولكم من عندي. لهنا بالنسبة عطيك هو معناها يعاون فيك في البروبليم باش ما يخليكش وحدك على شيء نجم تكون صعيب عليك. لهنا عطيك بروجرام ناقص انت جيست باش تكمله، جيست باش تكمل البروبليم اللي عطيه لك. هو مسماها بروجرام دو بي ايدونتيف. وعطيك ريبيتي كيما وريتلكم ريبيت هذه باش تقرا ان اونتي ان التايب تاع التابلو، وهذه باش تعبي التابلو. وعطيك هو ان اكزومبل ان انسومبل دانستركسيون كيما تشوفوا لهنا. بي وهكا نكونوا كملنا البروبليم نتاعنا. بالنسبة للسوليسيون اللي عطيتلكم هذيك سوليسيون من عندي. باش نزيدوا المرة الجاية الدرس الجاي باش نتبع لينونسي كامل هذا، وباش نمشوا واحدة واحدة ونزيد نفسر لكم أكثر باش هاوين عطيتكم دو سوليسيون، سوليسيون خدمة خاصة بيا وسوليسيون خاصة بالبروبليم. ويعطيكم الصحة، وما تنسوش تعملوا سبسكرايب للشانل. وإذا عندكم أي كيستيون تحبوا نجاوبكم عليه ما ثم حتى مشكلة، اعمل كومنتير ونجاوبكم على كل شيء إن شاء الله. وربي معكم وإن شاء الله بنجح. والسلام عليكم.